لما تسمع الموضوع ده ما تتخضش لو انت لسه ما اتجوزتش. الحاج ربيع ما شاء الله لا قوة الا بالله اتجوز 33 واحدة وعنده 80 حفيد. اتجوز 33 مرة وال30 رسمي، وقال في عرفي، وعنده 26 ولد و10 بنات و80 حفيد. اللهم بارك ما شاء الله لا قوة الا بالله. انت بقى لو لسه ما اتجوزتش، يعني الحاج ربيع ما شاء الله لا قوة الا بالله، الله يديله الصحة طبعا ويبارك في عمره وعمر ابنائه واحفاده. ما شاء الله رقم قياسي جدا طبعا، وحالة نادرة جدا جدا جدا. زي ما بقول لحضرتك اتجوز 33 واحدة وعنده ما شاء الله اللهم بارك 80 حفيد، وعنده 26 واد ولد، وعنده 10 بنات. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.